السلام عليكم، مرحبا بكم في تي بي فابور. اليوم غادي نشوفوا هاد لا فيديو جديد في لا فورماسيون ديال ايطابليسمون دو ميتري. وغادي نشوفوا الفيديو الاول اللي هو الفوي اون بلارماس. فكيف ما كتشوفوا هاد ليكزيرسيس هذا غنحاول نعطي واحد المثال بهاد التفصيل هذا. فكيف ما كتشوفوا هاد التفصيل هذا كيفاش داير، يعني عندك هنا واحد لا فوي اون بلارماس بالطالو. يعني فاش تنقولوا في الطالو يعني عندك هاد القنت هذا مايل، واخا يعني عندك واحد لا بونط. بالنسبه لهاد البروجي هذا اللي فيه 12 متر، فيه 12 متر على 10 متر، واخا. وبالنسبه لهاد لابارتي هادي اللي نازله فيها هنايا الطالو فيها 1 متر. دونك يعني غادي نجيو لهنا، يعني بحال كتقول من هنا حتى لهنا عندك ا كبيره 12 متر، ومن هنا حتى لهنا ب كبيره 10 متر. عاوتاني من جهه الداخل عندك من هنا حتى لهنا ا صغيره 10 متر، ومن هنا حتى لهنا ب صغيره 8 متر. يعني بحال كتقول كتاخد 12 متر كتحيد متر هنا وكتحيد متر هنا كتعطيك 10، عاد كتشد هاد 10 متر كتحيد متر هكا متر هكا كتعطيك 8 متر من الداخل حتى للداخل. فنتمنى يكون مفهوم، يعني عندك بحال قول هنا عندك 8 من هنا حتى لهنا. اما بالنسبه للفون فوي ديال هذا البروجي هذا اللي عندنا فهو مترونس كيف ما كتشوفوا من هنا حتى لهنا بارابور تيران ناتوريل. فبالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا عندنا 3 ميثود، فغادي نخدموا على كل ميثود بوحدها، وكل واحد غادي يشوف كيفاش شنو هي لا ميثود اللي سهله له. بالنسبه لا ميثود الاولى شنو كتقول لك؟ عندك الفوليوم كيساوي اش على 6. بالنسبه لاش هو النيفو دو فون فوي، وبالنسبه لبي كبيره هي هادي هي 10 متر. عندك كتحل القوس جوج في ا كبيره اللي هي 12 متر زائد ا صغيره اللي هي هادي زائد ب صغيره عامل جوج في ا صغيره زائد ا كبيره. يعني هذه هي لا غولاسيون الاولى. فبالنسبه لهاد العلاقه هذه ممكن تبدلها، يعني غير كتبدل بحال كتقلب الشكل ديالك، يعني بحال كتقول ا كبيره عامل جوج في ب كبيره زائد ب صغيره زائد ا صغيره عامل جوج في ب صغيره زائد ب كبيره، يعني بحال واخا نخدمو حنا على هادي. يعني عندك قلنا اش فيها متر ونص، يعني واحد ونص على 6 كتحل معقوفه عامل 10 مضروب في جوج في 12، يعني ا كبيره هي 12 زائد ا صغيره هي 10، واخا زائد ب صغيره فيها 8 زائد ا صغيره فيها 10 زائد ا كبيره فيها 12 اللي هي هادي. المهم في التوتال كتلقى 149 متر كوب. يعني هذه هي لا ميثود الاولى، تقريبا 3 ديال السطور. بالنسبه لا ميثود الثانيه كيف ما كتشوفوا اللي هي هذه، فهنا قول بحال اللي تخدم على هاد في 1 هذا بوحدو، وعندك هذا مع هذا في 2 بجوج راه قد تخدم عليهم بوحدهم، وتخدم على هذا في 3 بوحدها، وتخدم على هاد القنوت هادو اللي يعطيوك واحد الشكل ديال الهرم بوحدو. يعني قول بحال غادي تخدم على في 1 بوحدو، في 2 مع في 2 بوحدو، في 3 مع في 3 بوحدو، وهاد الهرمات هادو هاد 4 الاهرام هادو غتخدم على كل واحد غتخدم عليهم بربعه بوحدهم. يعني شنو غادي يعطيوك؟ يعني عندك في 1 كتساوي 10 في 8. بالنسبه ل 10 هي من هنا حتى لهنا، و8 من هنا حتى لهنا، هذه هي في 1 يعني 10 في 8 كتساوي 120. بالنسبه ل في 2 هي هذه مع هذه، هي 10 مضروب في 1 مضروب في 1 ونص. 10 هي الطول، بالنسبه لواحد هو العرض، 1 ونص هو الارتفاع، ومقسومه على جوج، حيت هذا الشكل هذا بحال نقول هذاك المتوازي، بحال ما عرفتش بحال المكعب الا قسمتي على جوج كيفاش كيعطيك هاد الكمايل، مفهوم؟ يعني هذا هو الاخر هو الفوليوم ديالو. بالنسبه للفي 3 شنو كيساوي؟ عندك في 3 فيها جوج، عندك هادي وهادي، يعني عندك 8 متر من لهنا حتى لهنا مضروبه واحد ديال العرض مضروبه في واحد ونص ديال الارتفاع، وحتى هي كتقسمها على جوج كتعطيك 12 متر كوب. وعندك في 4 هما 4 ديال الاهرام اللي عندك هنا، عندك هذا وهذا وهذا وهذا، يعني هادو عندك فيهم 4 اللي الطول ديالهم مع العرض ديالهم متر ومتر، والارتفاع اللي هو متر ونص، يعني كدير واحد في واحد في واحد ونص وكتقسم على 3. هذه القاعده ديال الهرم هذه فيها 2 متر كوب. وبالنسبه للثاني كتحسب في، يعني في كتساوي في كتحسب هادو بربعه، في 1 زائد في 2 زائد في 3 زائد في 4 كتعطيك 149. بالنسبه لا ميثود رقم 3 شنو هي؟ فخصك تحسب لا سيرفاس ديال اس 1 ولا سيرفاس ديال اس 2. بالنسبه ل اس 1 عندك 12 متر في 10 متر،
فشنو حنا كنقصدو بلا سيرفاس اس ان؟ يعني عندك هادي كامله، يعني من لهنا حتى لهنا كضربو من لهنا حتى لهنا، يعني بحال كتاخدها من برا واخا، يعني 10 في 12. وعاوتاني اس 2 اللي هي 10 في 8 اللي هي من لهنا حتى لهنا مضروبه في من لهنا حتى لهنا، يعني 10 مضروبه في 8. وكتجي لهنا القاعده اللي عندك فيها في كتساوي اش على 3 عامل اس ان زائد اس 2 زائد جذر مربع ديال اس ان مضروبه في اس 2، يعني اش هي 1 اونص اللي عندك في الفوند فوي مقسوم على 3 عامل 120 زائد 80 زائد جذر مربع ديال 120 في 80 اللي كتعطيك 149 متر كيوب. كيف ما كتشوفوا النتائج لقيناهم بثلاثه بحال بحال. دونك هذا هو لا فيديو ديال الفوي اون بلان ماس. الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا شي حاجه اخرى.